السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه الشيف سامي كويزين. صحه رمضانكم. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم بلا تقدروا ديروه دوزيام بلا في رمضان ان شاء الله، تاع كاري دوبرجين. ماشي تشليت، ساهل وبنين بزاف صدقوني. هاوليك لو كاري دوبرجين انا درتو بالدجاج، تقدروا نتوما ديروه باللحم كيما تحبوا. هاوليك ما شاء الله. هيا نتكلوا على ربي. هاوليك واش نسحقوا في الكاري دوبرجين تاعنا. بيان سور لي زوبرجين هاوليك باذنجان. في لي زيبيش واش نسحقوا ثاني، عندنا الكايان، عندنا الجينجر، عندنا التوميريك، الكيومن، كورياندر، عندنا فلفل الكحل على حساب الذوق، الملح، الكركم. تفاصون نكتب لكم لي زيبيس كاع من تحت. وباش نبداو المصالح تاعنا، عندي هنايا ماسترد سيدز، وعندي الكاردمن، واللي ما عندوش لا موطارد هذه تاع الحب معليش يقدر يستغنى عليها. عندي الحار، عندي نص ورقه بايليف، وعندي غرام مسالا هايليك غادي نديروها مع الاخرين. وعندي اللي يحب اللحم يدير اللحم، اللي يحب الدجاج يدير اللحم. انا راني داير الدجاج هاوليك. عندي ثاني واسمو الثوم مخلط بالجينجر بالجنجمبر والبصل. هاي نتكلوا على ربي. كنقطعوا لي زوبرجين تاعنا هامليك. هكذا نقطعوا لي زوبرجين تاعنا كيما راكم تشوفوا. ونكملوا الباقي. هاوليك هكذا. دوك انا نديروا له شويه زيت. انا ندير زيت الزيتون، اللي يحب يقليه يقليه. انا نديرو في الكوشه علاش ما يرفتش بزاف الزيت. هكذا غير بشويه هكذا الزيت. ما نديروش الملح، كي نديروا له الملح او يخرج الماء. هكذايا كنديروه في السنيوه. هكذا نديروه في الكوشه على 200 درجه لمده واحد 25 دقيقه ان شاء الله، ونتلاقى. دركا نبداو نبريباريو المصالح تاعنا. نديرو شويه الزيت. واش نحطو دركا؟ نديرو الكاردمون تاعنا، ونديرو الماسترد سيدز. هذه لا موطارد هذه تاع الزريعه هذه تبدا تترتق. هكذا بدات كيما راكم تسمعوا بدات تترتق. واش عندي هنا؟ عندي الحار، الحار اختياري، اللي ما يحبش الحار ما يديرش. ونسحب بارنت تاع بايليف هايليك. ونديرو البصل تاعنا. هكذا نخلو البصل تاعنا حتى يولي قهوي، حتى يتكراميليزا، يولي بني كما نقولوا. دوكا هكذا بدا يتبدل لا كولور تاعو البصل. واش نديرو الدجاج تاعنا ولا اللحم ولا كيما تحبوا نتوما. دوكا نزيدو شوفوا تقلى شويه الدجاج تاعنا. دوكا نديرو شويه الثوم تاعنا هاوليك بالجنجر مخلط. دوكا نديرو لي زيبيس تاعنا هامليك كيما قلت لكم راني نكتب لكم من تحت.
يطلع ريحه ما شاء الله. هكذا نقعدو نخلطو، ما نحرقوش لي زيبيس تاعنا. غير لي زيبيس تاعنا تلقو. دركا واش نديرو، نسيت ما قلتلكمش عليها، طوماطيش هايليك كيما راكم تشوفوا. كما قلت لكم راه يطلع ريحه ما شاء الله. ما على باليش اذا انا راني صايم ولا كي راني صايم ولا راح تصدقوني، ريحه ما شاء الله. هاوليك لي زوبرجين تاعنا راهم طابو كيما راكم تشوفوا، جاو ما شاء الله. نديروهم دركا مع المصالة هذه، مع الدجاج هكذا نخلطو مليح ونمرقو. نديرو المرقه تاعنا هكذا. هكذا نغطو عليها ونخلوها حتى يطيب الدجاج تاعنا، ونتلاقاو ان شاء الله على النار متوسطه. هاوليك الدجاج تاعنا كي قريب يطيب كيما راكم تشوفوا. دوكا نديرو الكرا مسالة تاعنا هايليك، نديرو هكذا من الفوق. الكرا مسالة دائما نديروها كي قريب يطيب الماكله تاعنا، ما نديروهاش مع الاول، تطلق بنا ما شاء الله. هكذا نخلطو ونزيدو نغطو عليها ونخلوها غير واحد 5 دقائق برك ان شاء الله. وهاوليك الكاري تاع البيضنجان تاعنا راهو طاب، رجع ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. هاوليك دوكا واش نزيدولو، نزيدولو غير شويه حشيش. هاوليك واش نقول لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه هذه. وصفه بنينه هذه، تقدروا ديروها ممكن من دوزيام بلا هكذا في رمضان. اذا عجبتكم ما تنساوش تشتركوا وعبزوا على الجرس باش يلحقوكم دي فيديو جدد، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخرين. صحه فطوركم والسلام عليكم.